جاي اخذ لي ورد منكم واروح، جاي اخذ لي ورد منكم واروح، وردة عندكم بالقسم فرتني فر، واقف وقلت لي لطفا ارد افوت، باوعت بعيونها وجسمي خدر. الله. ما ادري بنت من هي، قالوا لي ونسيت، ها هسه يلا تذكرت بنت القمر. الله. قالت تجيد الشعر؟ قلت لها اكيد. قالت اكتب لي ابوذيه بشطر. قمت قلت لها اهلك وين يا بيت؟ رغم صار بدليل عليك يا بيت، امك كون مثلك بعد يا بت، اقل شي يكون مثلك 900. الله. قالت انت ايش تحكي؟ اشو شعرك ركيك؟ انا اريد الشعر يترس مسمعي، كون اريده بحجمه وبوزنه الثقيل، وكون احسن من قصايد الاصمعي. قلت لها توقفي لا تذهبي يا مقلتي، سنلتقي بعد المساء، اقسمت في هذا وذا وذا هذاك الانزعي، ساجعل اليوم لك سور الغرام المغرم، بكحل عينيك كفى ككحل لون الاروع، وفيه طعم فلذا لذا ففيه ارتوي، وقلت يا روحي كفى تكفكفي كفهجعي، وكف كف فكفى تكفكفي كفى كفي، وشع شعر شعر شعاره كالمدفعي، وصار صيرا صيرا كصير صير الصيري، وقول قولا لا يقل ما قال فيه الأصمعي، وفيك حل الحللي فحلحل الحل حللي، وقالوا قولا لا يقل وأي قولا تسمعي، وصار جدا حرج وضع الطالبات. تبقى يمك هاي اسميها مرة، انت شكلك معجزة وفد شي غريب، من جمالك كلها رجعت لي ورا، انت حتى الساذج مخيل عليك، انت حتى الساذج مخيل عليك، الطالبات يلزمن بحبك سرى، الكبر مالك ما اظن بالدنيا لا، الله سواه اعتقد بالاخره، نباوع لظهرك نشوف اصبابه جاي، ندوره هيك وهيك نفس المساله، ليل يشتغلن خواتك والنهار وامك تقلهن شغلك مهزله، وانت بس نوم وعليك امك تقول انا بس فلانه عد معدله، انا بس فلانه عد معدله. صح لسانك، وانا شاكر لك جزيل الشكر لحضورك ويانا وتعبناك، الله يخليك. انا طبعا بنهايه البرنامج تحيه لكل جمهور القرنه وذائقه القرنه وشعراء القرنه ورابطه القرنه، وكذلك الاخوه الشعراء في منتدى القرنه، واوجه تحيتي وسلامي الى الاستاذ صلاح العراقي، هذا الانسان المبدع الشفاف، الانسان لا انسى وما يفوتني هذا الرائع الجميل الشفاف المبدع المتألق دائما المتواضع نفس الوقت، الاستاذ ضياء المالكي. وكذلك شكر الجزيل مرة أخرى لكل قضاء القرن. حبيب قلب الله يخليك إن شاء الله. نلتقيكم في حلقة أخرى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.